بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن المحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل شاء وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإنا حتى تسكنه أرزقا وتمام